اليوم سنقوم بحل الورقة باللغة العربية. كيف يتم لنا حل الورقة بهذه اللغة؟ وكيف نستطيع ونتمكن من أن نكتبها ونقدمها في الاختبار باللغة العربية؟ فهذا أمر سهل ويسير، وكل يستطيع، ولكن الآن أصبح شاقا وعسيرا وصعبا. ما السبب؟ طالب هو يدرس في الصف الثامن، درس هذا المنهج 8 سنوات. هذا المنهج الذي تدرس في كثير من الجامعات باللغة العربية، لا سيما في هذه الجامعة وفي هذا القسم الذي أتشرف فيه بالجلوس بين أيديكم. وهناك كثير من الجامعات تدرس هذه المناهج باللغة العربية وتقدم فيها بهذه اللغة. على الأقل أن معظم هذا المنهج وهذه العلوم التي تتابع في هذه الجامعات وفي هذه المعاهد أن معظمها بهذه اللغة. فطالب درس هذه الدراسة لمدة تطول 8 سنوات، وهناك قواعد بسيطة سهلة، ولكن هذا الطالب لا يستطيع أن يراعيها وأن يطبقها عندما يتكلم أو يكتب. لا يستطيع أن يتفوه وأن يتحدث بجملة سليمة عن الأخطاء. وكذلك هكذا حال كتابته، لا يتمكن من كتابة جملة سليمة عن الأخطاء، فضلا عن أن يكتب بالفصحى وأن يراعي الأدب والأساليب والتعبيرات. لأمر شاق. ما السبب؟ ما الذي أدانا إلى هذا؟ ولماذا ينقصنا هذا الضعف من ناحية اللغة العربية؟ والذي وصلت إليه هو التمرن والتدرب. طالب يدرس في الصف الثاني وهو يمارس ويتمرن على حل الورقة أو على الكتابة باللغة العربية أو على التحدث بهذه اللغة المباركة، هو يتمكن وفي العاجل ويستطيع أن يكتب دون أي خطأ يقع فيه
وبعد قليل سيصبح إن شاء الله أن تكون كتابته مراعية للقواعد كذلك وللأساليب والتعبيرات، ليتمكن من أن يكتب وبالفصحى. وهذا الذي يدرس في الصف الثامن هو لا يقدر. لماذا؟ لعدم الممارسة والمزاولة. فالذي ينقصنا هو عدم التمرن وعدم التدرب. فهذا الذي أريد أن أذكره لكم، فعلينا أن نهتم لهذا. وإن شاء الله سنسفر بما الذي نستهدفه والذي تكون لنا بغية وقصد، سنسفر به إن شاء الله ونحصل عليه، ولكن بعد جهد يسير.